سلام تعنا هبلي كبرات فتوات تخطاتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود ناس عز حرنا يوم حصرت الأوان زلنا زينات حزنا لكم مسنا لنا نسنا مكتلكم نعدم فلما كان عندنا تواتم نبخم كنبل ودب حوحات ترزبل مجلس زرقهم أبي مجلسيو داقم نفيدرال منقسات انقلو زرزرو نبخم كنبلينا أب تقرأ زيتفت أما السنة سمم عنا زملك زرزر حبريتاون كنكف لكم هنا عزازي سراوي السودان جنرال عبد الفتاح البرهاني كايرواتيوم مقاشا جنرال عبد الفتاح البرهاني أبي 4 كيلو سقعة شاقلون كيف ترى يترفن زرزر نباهم كنبلينا أزيو من قالوا تنزكاة عليتها مدلونا اسكع في الصعب بمصنع كتكتات الوند عدمنا كم تلمود لايك كومنت سبسكرايب كتقبروا بتحتنا نعدم قبل علي دق انسيو زبصح تقعت ابي ملع محبرسبنا كم زتفصم بحساب توديبنا نقالس تبخيلو ابي زوبادو تግራይ مزازم مدرخ عالم لخ بعال معالتي صعدا ريفان يكايدلو ابي تግራይ نمبل 20 غزي كاب 16 حدار اسكعت حدا تحساس صوتاو متقعتي زصيف محبرسب نهنصت ولدو بزبل مريح قال تسنيو ان تخبر مصنحو زفلت كوينو لوم دما ابي زوبادو تግራይ كتمام ماچو مزازم مدرخ كم استخايده تسمعلو نام حداري زوبادو تقرأ آية زنابو قبر مدهن أبتي مكفتي اتمدرخ أبي زسمع وزربم قبل علي دك آنستيو زفتصم تقعت أبي ملام حبرسبنا كم زي تفتصم بمحساب بستود بملكعو كنك آلو سيقب أخولو ملأوتم حليفة ملوم مقتل الحلافي بيرو قده دك آنستيو تقرأ ويزرو آلماز أماره بقدين أزيه بعال انتخبر إنا تقالد خير زلو تقعت دك آنستيو مليخان نمقراص أبزي مدرخ تزراريبنا موصات رح زيخونا سبقت صالنات أتنكرنا نقنقصللو قال كنحدث يقبا ክትብል تقيسالا ابتي بمتحبار بيرو قدايات دق انستيون محبر دق انستيو كمون ليغ دق انستيو ممحدار زوبادو تقرين كالو تكالات قبرت سناي انا تخبر زركبه مزازم مدرخ علم لخبع على ابي مدى هلو كونتات تقعت دق انستيو صعبيناتو زطمت سنداو صحف نميت قريبو بتساتف دما بعمقات تزتيليو ابت مدرخ سمويا حقي اكلات صدتا مرحت ሃይማኖት ከመወን አመራርሓ ጥምረት ደቅ አንስትዮን ካሎት ዝምልከቶም አካላት ዝተሳተፉ እንትኾኑ ጥቃዓት ደቅ አንስትዮን ንምክልኻልን ንምቁራጽን ብዝተወደበ መልክዑ ከም ዝቃለሱ ቃልኣትዮም ክብል ድምፂ ወያነ ትግራይ ዝዘርጉ ሓበሬታ የመላኽቱ بيرو ماين إنرجن مستقل LWF بروجكت مستماي كتما عد قبرون ما حانسان مسرح سند سمم معنا التفراريم نايتكال LWF كانتري دايركتور زخانا ويزورو صوفيا قبر يسوس كم زقلصم تكالن قدم قبل أبي صقنان نايصري سرحتي بواشي كلاستر أبيلوم أبي مسرح كم زنبر بمحبار ناتو مقصلتا زخانا أبي كتماتات عد قبرون ما حانسان بسنك خوينا زعانا وتكالات ماي مستا ماليسكان نمحواي نايداق هنص سرحتي بروجكت مستماين مسرح لو معلت تشعت تحساس كل 2018 عام تمرت باع قصاص راجز سند سممعنته تفراريم بيرو ماين انرجن تግራይ مختل بيرو حلافن دايركتور قرم مستماي زخونه ايته نغسو بيتو تكال LWF قدم يلوم اب صقنا زعنوا تكالات مستماي اب معقب تمزابلت ماخل غيرو سفحت سرحتنا سرح صنحيو حز دما اب كلتين كتماتات زلو عبي ناي ماي صقم نمقلال نزغبر هنصات مسرت لمعت አዎንታው ተግባር እንዳተግበረ ይርከብ ክብል መስጋኑ አቅሪቡሎም ተካል መስተማይ ትግራይ ዳግም ንምሕዋይ አብ ዝግበር ርብርብ ካሎት አካላትን ተካላትን አሰር LWF ተኸቲሎም ገዶም ከበርክቱውን ጻውዒት ቀሪቡሎም أستراليا فيزا كسع مسر زبصح حق زربا صليت كتقبر مخانا تقيسا أستراليا قبل علي أبالات محبرسب أيهود متقعت مبصحو سعبو فيزا أكاب مخلكال كسع مسر زبصح حدش حق زربا صليت كتقبر مخانا أرقاقي صالة تحساس حموشتا كل 2018 عام تمرت باقوزاز راقز أب أستراليا قماقم بحري بوندي نبعال أب زتساباسبو أيهودوين إلا ما بزقبر كل تعتقات تقصيب بمخفات 10 حموشتا سبات ممواتهم زذكريوم
ناز السعبو منغست أستراليا زربا صلئتن مفلاين أخرارنتن تزرقح أكلاتن مقطع حدش حقي كان متزرقح قدما مينستر أستراليا أنتونيو ألباز قالي صلوم مينستري وشت أو قدات إتهاجر صلئ زربا أبز زرقح أكلات فيزا أسكع مخلكال كوحالفون ناي مسرات سقومتن موساد حقي يتصدق كمزوليو BBC زيس أبصابم سرعات تمرتي صار أيهوداوان نزقبر قوس زخلكل بقبو زمكتن خون حدش حيل عمام كم زيت أيشون توم قدما مينستر وسيخو مارديوم لهم أستراليا تقبراو كجبريلا حقنا تلوزل حقي عمص زسفح فحمرحتن سبقتن تحتاتي زقبرن كم هاجر دما زربا صلئت مقادن جبن مقفعن مفرحن بإنترنت بزبل زقصع مخانو تقليصلهم كلهم أيهوداوي أستراليان نتهاجر بزقبرو زلو أبركتهم وحسنتن كبرن كسمعم كم زلوهم ألبانزه قليصهم كبل BBC سبسم أستراليا قدم حزي تحتي 16 عامت هصاونتي سجنات محبراوي مراخبي كي يتقمو زخلكل حقي كم زوصته نقرباوان تذكريوم بريزيدنت لوعلو بايتو سودان أبي جبسي مبصحي كهد كمزلو تقليسو أبو مبره لوعلو بايتو سودان جنرال عبد الفتاح البرهاني بعد ما منقص السودان وقعوا مبصح نمفصام لومي 10 شعته تحساس كل تشحن 25 بقى قضاصرها معربيان كايرو مئتو تقليسو بناي كبر السلف استسنه وقعوا قبابلاون تغيرلهم علامه اتمغشا نحافشاوي صطتاو معبالتات السودان كبابن مسرت غيركم مس جبسي حبريتان يار زتكور مخانو منغستاو معخن زينا السودان يقلص بريزيدنت لوعلو بايتو السودان عبد الفتاح البرهاني جبس كايرو قدم ميتاو اب سعود عرب صانح زنبرن تخون اب الرياض زنبرو صانح دما مس وراس عراس العلم محمد بن سلمان اب غداي قرن افريكان قيح بحرن بعمقت كمزت استغلص اب قرن افريكا تنكور زتبخالا سلالفات فطر زلا سعود عرب نغبص ايرتران سودانن زحاقفت امرت تخنص كمزلا يزنجرلهم قدم قبل بريزيدنت إساياس أفورقي ناب سعود عرب تمساسال مغشا غيرو منبارو ذكر انتخون قدم ناب سعود عرب ممرحو دما اب كايرو تمساسال صانحت غيرو نيرو تمساسال مغشا زغبر زل جنرال عبد الفتاح البرهاني انصار إثيوبيان حبرات عرب امريتسن اب قرن افريكان زفطر له اسلالفان ممكتن طنكور زتبخاله اسلالفا يولدو كمزلو انداتغلص يركم مغشا جنرال عبد الفتاح البرهاني حزون نعرت كيلو طنكور ملأختي زحزل مخوانو انداتطقس يركم بمنغست فيدرال ابلعلي تግራይ ዝወሰዱ ዘለው ቁጠባው ስጉምታት ንስምምዕነት ፕሪቶሪያ ዝጻቡ እዮም ክብል ውድብ ሕወሓት ከሲሱ መንግስት ፌደራል ابلعلي تግራይ ዝወስዱ ዘለው ቁጠባው ስጉምታት ንኣተገባብራ ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ዝጸልዩ ክብል ዝገለጸ ውድብ ሕወሓት ማሕበረሰብ ዓለም ነዚ ጉዳይ ብቁልጥፍ ኣቃልቦ ክህቦን ምስ ኩሎም ዝምልከቶም ወገናት ክዋሳ ጻውዒት ኣቅሪቡሎም ኣብ ቀረባዋን በመንግስት ፌደራል ابلعلي تግራይ ከቢድ ቁጠባውን ሰብኣውን ሰዓብን ዘስዕቡ ዝወሰዱ زلو قطباو سقومتات نتي اب ورحدار 2022 باقوزاصر فرنج اب دو افريكا كتما بريتوريا زتختما سممعنت مقراس تصابو زصابان ناتغباورا سممعنت بريتوريا اب مخبر كبيد حطوتات ابزلعلون زوسدو زلو سقومتات بزملكت زلو سكفتانا نمحبرسب عالم كنغلص غديتا علنا كبل ودب حوحته غليصلهم ناب غزياو ممحدار تግራይ ዝግበር ዝነበረ ናይ ፌደራል በጀት ዝውውር ምቁራጽም ንሰራሕተኛታት መንግስቲ ክፍሊት ዘምኽፋል ከመጥዕና ትምህርቲ ቀረበ መስተማይ ዘአመሰሎ አገደስቲ መንግስታዊ አገልግሎታት ከተዓናቀፉ ምክንያት ኮይኑሎ ዝበለ እቲ መግለጽ ካብዚ ብትወሳኺ በመንግስቲ ፌደራል ኣብ ልዕሊ ትካላት ትእምት ዝውሰዱ ስጉምትታት እገዳ ንስራሕቲ እተን ኩባንያታት ሙሉእ ብሙሉእ ደው ከብል ብምግባሩ ማሕበረሰብ ኣብ ከቢድ ቁጠባዊ ጭንቀት ዘእቱ ይክብል ጠቂሱሎም መንግስቲ ኢትዮጵያ ንትግራይ ዝኣቱ ዝነበረ ነዳዲ
بخبيدو كقارص بمግባር ንህዝባውን ናይ ጽዕነት መጓዓዝያ ቁጠባውነት ፈታት ማሕበራዊ አገልግሎት ሓዊሱ ህጹጽ አገልግሎት አምቡላንስ ንደቂ አንስትዮን ህፃናትን ካብ ዘተዓናቅፍ ዳርጋ 10 ኣዋርሕ ኣውፂሩሎ ዝበለ መግለጺ ውድብ ሕወሓት እዚ ነቲ ዛጊደ ዘሓወየ ዘሎ ሰብኣውን ቁጠባውን ኩነታት ትግራይ ዝያዳ ዘጋድድን ናብ ምሕዋይ ዝግበር ጻዕርታት ዘተዓናቅፍ ዘዳኸም ክብል እቲ መግለጺ ብትሪኽ ይኸስስ ድምር ኣቢልካ እዞም ዝውሰዱ ዘሎ ስጉምትታት ኣብ መስርሕ ሰላም ዘሎ ምትእማን ዝሽርሽር ድሕሪ ምፍራም ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ዝተረኸበ መኽሰበ ንድሕሪት ክምላሱ ተኽእሎታት ዳግማይ ዘይምርጋእ ክኸውን ሓደጋ ኣለዎ ክብል እቲ መግለጺ ኣረጋጊጹሎ ብምዃን ድማ ማሕበረሰብ ዓለም ነዚ ጉዳይ ብቁልጡፍ ኣቓልቦ ክህቦን ምስ ኩሎም ዝምልከቶም ወገናት ክዋሳ ውዕል ፕሪቶሪያ ሙሉእ ብሙሉእ ንኽትግበር ጻዕርታት ክሕይል ክድግፍ ንላቦ ክብል ውድብ ሕወሓት ቅድሚ 1 ደቂቕ ኣብ ዝዘርግሖ መግለጺ ጸዊዕሎም